كل واحد بينا عنده دور بالفساد. كلكم؟ جميعا. شلون؟ كنا هسه احنا بلجنه النزاهة نفتح ملفات، يجون ينطونا رشوة نسكرها مثلا. ما حد. انت اخذت رشوة؟ اي والله بشرفي اخذت، انطوني رشوة حتى اسكر ملف وما قبلت اسكر، اخذت لي كم مليون دولار بس ما سكرت الملف. فما اعتبرها رشوة، اعتبر ضحكت علي الكلب ابن الكلب الفاسد. منو بعد مفسد؟ كله مفسدة. كل لابس عقال ولابس عمامه وفندي، كلتنا فاسدين. برلمان وحكومة. كلها فاسدة. نادر المو فاسد، جبان ما يقدر يفك حلقة. اما فاسد ومستفاد، واما قبلان بالامتيازات اللي ياخذهن وهذا شغل. سلطة حلوة؟ جدا، سيارة مصفحة ومرافقة، ويجي على الحاجز ويقول له النائب. اذا انتم سبب يقول له لا. اذا انتم سبب دمار البلد. طبعا، كل الطبقة السياسية سبب دمار. هذا اذا اكو واحد جوعان بالشارع، واذا اكو طفل ينام بلي اكل، واذا اكو عراقي يموت بلي دواء، السبب هي الطبقة السياسية المتواجدة في المنطقة الخضراء. هذه إدانة بحقكم. والطبقة السياسية التي تدير المحافظات، مو بس بالخضراء. جميعنا نتحمل المسؤولية، جميعنا نساير. اعطيني أسئلة. جميع كلتنا نكذب، كلتنا نبوق، كلتنا ناخذ رشوة، واللي يقول لك انا ما اخذ مهما على شانه يكذب. واقدر لو احكي هسه يقتلوني بالشارع. هذا ادانة بحق كل الطبقة السياسية. اقسم بالله اعرف قصص لو يعرفوها العراقيين اللي يفوتون على المنطقة الخضراء ويشعلوها شعل. واحدة منهم. ما اقدر احكي. نص. يقتلوني. باكر يحيلوني لجنة انضباط بالبرلمان. ذيك مرة ما ادري ايش قال فايق الشيخ علي، شكلوا عليه لجنة تحقيق انضباط ما ادري شنو، يقولون يسيء للبرلمان. هسه هذا الحكي يجوز احتمال يسلطوني بلجنه انضباط. وهذا كلامك ادانة، ويحق للمواطن ان يقيم دعاوى ضدكم ما اكو بالاجماع. احد يسمع لكم يا دعوه، انتم عبالكم مصدقين، ايش تحكون هالحكي؟ شنو هاي؟ تروح تقيم دعوه يختطفونك بعد 10 دقائق، شنو كيفكم؟ ليش هذا كان يهوس المسكين بساحة الور راح طلعوا له بعد ما ادري. هذا كان يهوس بالمحتجين والمتظاهرين ما ادري شو اسمه من بغداد، مو اختطفوه من الشارع وما ندري ما حد يعرفه. من اختطفه؟ من اختطفه؟ خو انت تعرف من اختطفه، انا اعرف من اختطفه. هو الطبقة السياسية تختطف. يعني القضاء ايضا؟ شنو علاقة القضاء؟ انا اذا اقول طبقه سياسية. ما انت تقول لي ما حد ما تقدر، لانه القاضي هم ينخطف، والقاضي هم يطاح به، ورئيس مجلس القضاء يصوتون عليه ويطردوه اذا قرر ان يفتح ملفات الفساد. شنو الصدق؟ يعني اذا امام منظومة فساد مستشري، وباء مثل ايبولا الفساد بالعراق، كلها متورطة. اليوم الواحد لما يرجع اكو حل؟ بس اترجاك اسمع هاي القصة ونتمنتجها. احنا مجتمع صار عندنا الفساد مو عيب، مو اكو مجتمعات الوحدة تطلع ويا صاحبها مو عيب، احنا عندنا تطلع ويا صاحبها عيب، يقصون راسها عليه. احنا عندنا اللي يبوق ويرجع بالبيت بالليل يقول للاهل انطوني رشوة، او قاعد بالخطار ويطلع على العائلة على الهول شايل الجنطتين محملات دولارات، انه هذا الجي خطار انطاه رشوة، العائلة تحتفل، يا بابا وين راح نروح؟ نشتري لنا بيت بدبي، وين راح تودينا لندن؟ احنا مجتمع الفساد وباء سحقه سحق كالايدز.